كيف كنا قبل 500 عام من الآن؟ وأين سنكون بعد 50 عاما؟ عقولنا اللي غرسنا فيها التفكير الخطي، ولسبب واضح جدا. الإنسان الأول قبل ملايين السنين كان يركض خلف فريسته ويستخدم أدوات. كنا مبتكرين في أننا نتسارع على فريستنا، كنا نستخدم الرماح حتى ننقض على فريستنا. لكن مع مجتمع، مع عالم متغير بشكل متسارع جدا، هل التفكير الخطي هو سلاحنا في هذه المرحلة؟ هل التفكير الخطي هو الذي سيعيننا على كل هذه الثورات التقنية؟ الإنسان الأول قبل ملايين السنين كانت أهم مهارة في السيرة الذاتية له، المهارة الأكثر طلباً، هي مهارة الجهد العالي. في قطر قريب من هنا وجدوا جمجمة تعود إلى 90,000 سنة قبل الميلاد. وجدوا فيها أن الإنسان بنيته الجسمانية تزيد بمعدل 20% عن أجسامنا اليوم، لكن عقله يبلغ النصف. والسبب ثورة أحدثناها نحن. شيء كنا نشوفه في البراكين، كنا نشوف في الطبيعة، في البرق عندما يضرب في الأشجار، بس ما كنا نقدر نتحكم فيه، ما كنا نقدر نشعله، نطفئه، نوجهه، إلى أن وجدنا الحل: حجر وعصا. وأول شرارة في تاريخ البشرية. هذه الشرارة أعطتنا النار، المنتج اللي أعطانا 4 ثورات صناعية. كل ما نراه إحدى بنات النار، الإضاءة، الكهرباء، كلها من بعض بنات النار. هذه النار لم تكتفي أنها تغير كل ما حولنا من محيط، بل تعدى ذلك ووصل إلى تغيير مباشر في عقولنا. النار أعطتنا أحد التقنيات الرئيسية اللي هي تقنية الطبخ. الطبخ أعطانا التغذية المثالية اللي أعطت عقولنا من وزن 600 جرام في السابق إلى وزن 1350، أي الضعف. بس هذه المهارة، الجهد المضاعف، كانت في السابق. بسبب هذه المهارة، بسبب مهارة الطبخ وقدرتنا على التغذية، تشكلت لنا أكثر من تريليون وصلة عصبية، أعطتنا عقول أكثر ذكاء. ولا هو اليوم المهارة الأكثر طلباً هي مهارة الذكاء، سرعة الاستنتاج، الاستنباط، التحليل. بس كل هذه الأشياء تتطلب شيء آخر أيضاً، شيء لم نكن في التحكم به، اللي هي المعرفة. كانت المعرفة متاحة بس ما بنفس السهولة اليوم. كانت تجينا بالكتب، كاسيت، أي كانت الوسيلة، بس لم تكن متاحة بنفس ما هي اليوم. جهاز صغير بحجم الجيب، كان بحجم منزل في السابق، وما من زمان، أقل من 100 عام، وصل إلى حجم الجيب. هذا الجهاز غيرنا من الخارج، وصلنا إلى ناس عالميين. من كنا ناس محليين، بعد الصلاة بين البيت والمسجد، وقفة الصلاة بالساعات، القصار، العصر، السوالف، كنا ناس محليين، إلى أن أحدث هذا ثورة. اليوم الناس كنا نلعب في الحارة العصر الدوري، صرنا اليوم نلعب مع أحد من أقصى الأرض بسبب هذه التقنية. غيرتنا، وما إلا غيرت شكل تواصلنا، غيرت حتى مفاهيمنا في الحياة. مفهوم العلاقات اختلف، مفهوم أنك تحترمني واحترمك اختلف. كان زمان إذا طفت ما سلمت علي ولا ما ضربت هرم، بس اليوم تغيرت، حتى مفهوم الحب تغير. هذا الجهاز اللي صنعناه انتهى إلى إعادة تشكيلنا، إعادة صناعتنا بطريقة أو بأخرى. هذا الجهاز اللي كان بحجم المنزل أصبح بحجم الهاتف، بحجم الجيب، وسيصبح عما قريب بحجم خلية الدم اللي بالإمكان تدخل في أجسامنا وتغير حتى من بصمتنا الوراثية. 3 تقنيات رئيسية العالم ينتظرها: تقنية الجينيتك، علم الوراثة، النانو تكنولوجي، وتقنية الروبوتكس. دمج هذه التقنيات الثلاث بنفس ما دمجنا الأمر في الهاتف من اتصالات وإنترنت وMP3 توصلنا للهاتف، بنفس التقنية راح ندمج 3 تقنيات. هذه راح تغير الشفرة الوراثية لنا، راح تكون منتج ثوري. الشفرة الوراثية
لا قدر الله من الممكن أن في شفرة وراثية معدل إصابتها بمرض السكري عالي. هذه الأجهزة تدخل إلى الجسم الإنسان وتعيد ترتيب هذه البصمة الوراثية، بحيث أن الإنسان بالإمكان يمحي كل ما يتعلق بمسببات هذا المرض. يقال أن جسم الإنسان ممكن أن يصل، أو عمر الإنسان ممكن أن يصل إلى أكثر من 150 عام، وفي رواية أخرى اللي ما عنده حس فكاهة ممكن أن يضاف له سكر يقال. بس هذه التقنيات كلها، دمج هذه التقنيات الثلاث راح يوصلنا إلى معرفة وجودية اللي هي التكيف. ولما نقول التكيف ما معناته التنازل والتراجع والرضا، أن نرضى بأي شيء يرضى يعني يكون في الطاولة، بل العكس، أننا نتقدم ونرتقي بهذه التقنيات. بالإمكان نقضي ال10 سنوات الماضية، بالإمكان نقضي ال10 سنوات القادمة بنفس ما قضينا ال10 سنوات الماضية. كل تساؤلاتنا حول التقنيات على سبيل المثال تقنية ال AI هي في سلبياتها الآثار الجانبية وكبيرة كثيرة، ما نخفي ذلك، لكن بالإمكان نستعصر فائدتها وناخذ خلاصة إيجابياتها ونقودها، نطوعها لنا مثل ما طوعنا الهاتف وطوعنا التقنيات الأخرى، ونتكيف معها لنرتقي بها. في قصة حدثت في الثورة الصناعية الثالثة، كان بين صاحب شركة جرافات وبين رئيس بلدية في أمريكا. كان يمشي في الشارع صاحب الجرافات مع رئيس البلدية ومارين على حقل من حقول القمح. رئيس البلدية ينظر إلى صاحب الجرافات يقول له بعد ما يتم إنتاج هذه الجرافات اللي تزعم أنك راح تطلقها في السوق، نصف هذه الناس ما راح يحصلوا وظائف، حفارين، والناس قاسين فلاحين، لا على المعاول لا على الحفارات اليدوية بين قوسين الشيوة. قال له بالفعل بعد ما تنتج هذا المنتج الجرافات نصف هذا الناس وأكثر من نصف ما راح يحصلوا وظائف. بس سأله سؤال، قال تريد تحصل عدد حفارين أكبر؟ تريد توظف حفارين أكثر؟ قال له أيوه. قال له إذا نستبدل الحفارات اليدوية والمعاول بالملاعق وبالإمكان توظف عدد أكبر. أعتقد العالم والأمة ما تحتاج إلى عدد حفارين أكبر، نحن بحاجة إلى مبتكرين، منتجين، مطورين لتحسين تجربتنا في الحياة. كل هذه التقنيات مهما بلغت ومهما تطورت ومهما أصبحت ثورية لن تكون إلا محسن لتجربتنا في الحياة. المستقبل ليس للأكثر جهلا ولا للألمع ذكاء، المستقبل للأسرع تكيفا. شكرا جزيلا.